واش في اخبارك الا جبتي ورقة الفيلو كمشتيها بهذه الطريقة ودرتيها في واحد ال moule، درتيها في الفران على 180 درجه 10 دقائق فقط، حتى ورقة الفيلو الا كانت باقية لك ديري لها هذه الطريقة. غادي تجيبي الزبدة من بعد ما تفوت 10 دقائق، غادي تخرجيها من الفران وتدهنيها مزيان بالزبده اللي تكوني مذوباها مزيان، وترديها للفران 10 دقائق وحده اخرى. هنايا في هذه الاثناء غادي تجيبي كاس ديال الحليب، زوج بيضات، sachet ديال ال vanille، زوج معالق ديال السكر سنيده، ومعلقة كبيرة ديال الجبن الطري، تخلطيهم مزيان. هنا من بعد ما كتفوت 10 دقائق الثانية ديال هاد الورقة الفيلو كتكون خدات غير هاد اللوين الذهبي خفيف، غادي تكبي فوقها هذاك الخليط وديري لوز effilé من الفوق، دخليها للفران على 180 درجه عاوتاني حتى كتحمر وكيطيب هذاك الخليط. عرفتوا كيفاش كتجي؟ ضروري تجربوها، غتحمقوا عليها، كتجي رائعة. وهنايا كتكونوا حصلتوا على ألذ واسهل واحسن تحلية تصاوبوها دابا في الفطور، كتجي لذيذة وبنينه على حسابي، جربوها متاكدة غتحماقوا عليها. بالصحة والراحة، ما تنساوش like.